السلام عليكم. مرحبا بكم في قصة جديدة من قصص ديالنا. ما تنساوش لايك سبسكرايب وتشاركوها مع اصحابكم. مشينا. سميتي عادل وفي عمري 20 عام، دري عادي فحال قاع الدراري. كنقرا في لافاك، هذا هو عامي الثاني. راكم عارفين بزز حتى كتفاليدي وكتطلع. بالنسبه لدارنا كانوا عندي والديه، ولكن حيت كانوا كبار في السن ما كنتش كنتفاهم معاهم. ديما كنتجنبهم بحكم انهم كيبقاو عليا بديك الهضره ديال ما تخرجش في هذا الوقت، ها مع من خاصك تصاحب، شعرك كيفاش خاصو يكون. الله يسمح لينا منهم وصافي. كيبغيو لينا غير مصلحتنا وفي الاخر كرجعوا على هضرتهم. ما كتنفعنا ندامه. كنت بحال كاع الشباب ديال هذا الوقت، داصر وعاجبني راسي. حتى انا باغي نبان، باغي الفلوس، باغي نعيش. كانوا عندي بزاف ديال الصحاب، ولكن صاحبي الوحيد اللي كان بحال خويا هو عشيري رضا. كانت عنده واحد لابارتمون ساكن فيها بوحدو. ديما كنتلاقاو تماك. فين ما كانت خاص مع مالين الدار ولا كتكون عندنا شي حصه خاويه كنمشي لعندو. كان حتى هو كتر مني. اصلا كان شبعان فلوس ودارهم ساكنين في مدينه اخرى. هو جا بغا يكمل قرايته هنايا في هاد المدينه. المهم مكاينلاش نذكر المدينه حيت ماشي مهمه في القصه. تقدروا تعطيوني اي مدينه كانت في دماغكم. تقدروا تحطوني في اي مدينه جات في دماغكم. كما قلت لكم انا كنت داصر، ولكن واخا هكا كنت بعيد على داكشي ديال البليه. كنقول والدي غير دراوش وما خاصني صداع ولا مشاكل. رضا لا، كان عاطيها الكميان وجميع انواع الحشيش. شحال من مره حتى كنقرب نتبلا، ولكن كنتراجع في اللحظه الاخرى. حيت كيقول لك من عاشر قوما 40 يوما اصبح منهم. حتى عشيري ما كانش كيخليني نقيس داكشي. المهم قصتي بدات نهار اللي كنا ما قريناش واحد الساعتين. كيف العاده مشينا لدار رضا باش نريحو شويه، نقصيو شي حاجه ونبقاو مجمعين حتى توصل العشيه. حنا في الطريق مشينا لواحد السناك، خدينا بيتزا وشي لعيبه باش ناكلو. لفت الانتباه ديالي واحد خونا لابس جلابه كحله ومهبط القبع على راسو. ما كانش كيبان وجهه مزيان، كتبان ليا غير لحيتو اللي طويله وهابط عليه على صدرو. رضا شافني ساهي فيه قال لي فاش كتشوف؟ قلت ليه داك خونا جاني في شكل. قال لي منيتك بركه من الحظيه في عباد الله. عاودت درت لجهه رضا، خديت داك الشي وخلصنا. تحركنا باش نمشيو. رجعت درت لعند داك مو الجلابه ما لقيتوش، ولكن كان حاط واحد الشكاره في بلاصتو. بقيت كنقلب عليه بعيني ما بانش ليا، بحال الارض سرطاتو. رضا قال لي يلا صاحبي مالك واقف؟ قلت ليه رضا شوف السيد مشى ونسى صاكو. قال لي وحنا مالنا دابا يرجع ليه؟ قلت ليه لا حشومه صاحبي، راه يقدر يكون داك الصاك مهم. يلا على الاقل نديوه لمول السناك. مشيت سابقه وهو تابعني. زيد ديك الشكاره كانت صغيره. رجعت قاصد مول السناك. سولتو واش كتعرف داك الراجل اللي كان جالس في ديك الطبله؟ درت كنعت ليه فين. قال لي ما شفت حتى راجل. علاش واش كان شي واحد جالس تماك؟ قلت ليه كان راجل لابس جلابه كحله ومهبط القب على راسو. قال لي اسمح لي يا خويا ما رديتش ليه البال. قلت ليه المهم راه نسى هاد الصاك هنايا، واش تخليه عندك حتى يجي؟ قال لي لا ما نقدرش نخليه عندي. هاد الزمار كي داير شنو فيها الا خليتيه عندك؟ رضا كيعيط ليا يلا صاحبي راه عييت بالوقوف وفيا الجوع. شفت حتى عييت وزيت داك الصاك وتحركت. ما عرفت شنو قال لي راسي وعلاش ديتو معايا كاع. مشيت رجعت لعند صاحبي. قال لي زعما يكون فيه شي فلوس؟ قلت ليه ولاني راك طماع، هادشي غير لاباس عليكم. طلع في الموطور وركبت انا موراه وداك الساك في ظهري. وصلنا لدار رضا، دخلنا حطيت داك الساك ومشينا جلسنا في الصالون. شعلنا التلفازة وحطينا القص. كان خشي في وجهي وكنعاود كان فيا الموت ديال الجوع. بعد شويه وانا نتفكر ديك الشكاره، نض جبتها ورجعت جلست. قلت الرضا شنو بالك نحلها؟ قال لي فكرتيني، حلها حلها نشوفو شنو فيها. ديك السلسلة ما بغاتش تحل ليا، وانا مدابز معاها حتى تحلات. ملي حليتها لقيت وسط واحد الدفتر صغير وقع علامو كتاب، الغلاف ديالو كاع مقطع. قلت ليه ها انت الشكاره فيها غير الكتوبه والوراق. قال لي انا نشوف ديالاش داك الكتاب، ما ربما تكون فيه شي سميه اللي نقدروا نعرفوا بها السيد. مديت ليه داك الكتاب وانا بقيت كنبقشش في داك الدفتر الصغير. لقيت الوراق كلهم خاويين، يمكن عاد شراه حيت باقي جديد. رضا كنغص فيا قال لي صاحبي ناري اجي تشوف، قرب حدايا. قلت ليه مالك شنو كاين؟
مشيت عنده كنطلع على الكتاب. قلت ليه اش هاد الشي؟ قال لي هاد الكتاب ديال السحارة. انا في البلاصه الزغب ديال لحمي شوك، ماشي حيت كنخاف ولكن حيت ما عمرني قريت ولا شفت شي كتاب من هاد النوع. قلت ليه ارى رجعوه لبلاصتو، بعدنا ما نديرو بيه. قال لي منيتك صاحبي، انا شحال وانا كنقلب على هاد النوع د الكتوبه ودابا طاح بين يديا. قلت ليه من امتى انت عزيز عليك هاد النوع؟ قال لي وصافي خلينا نقراو ونشوفو شنو فيه. قلت ليه منك ليه، حلو وبدا كيقراه. انا بقيت كنتفرج في التلفازه ومره كنضرب طلع عليه، كنلقاه باقي مركز مع الكتاب. حتى دازت شي ربع ساعه قال لي اجي يا عادل، واحد الصفحه فيها طريقه تحضير خدام الجن. قلت لي صاحبي واش دختي ولا مالك؟ واش عارف اش كتقول؟ ساليتي من بنادم قولك غير جنون. قال لي وغير اجي انت غير شوف وصافي، حنا ما غنحضروا شي حاجه غير نقراوه وصافي. مشيت قربت حداه ويا ريتني ما سمعتش لهضرتو، اصلا ندمت على النهار اللي هزيت فيه ديك الشكاره. المهم بقيت كنقرا معاه حيت حتى انا الفضول كلاني بلا ما نحس. عينيا بداو كيقراو دوك الجمل اللي كلهم مخربقين، شي كلمات مقلوبين وشي رموز وشي اسماء، شي حوايج اللي بزاف ما يطيحوش لك على البال، ما يقدر حتى شي عقل بشري يتقبلها. المشكل هو وليت كنحس بلي ما بقيتش قادر نحيد عيني على داك الكتاب. بقيت كنقراه جمله بجمله كلمه بكلمه وسطر بسطر، حتى قريت ديك الصفحه كامله. حتى باش كانت شي جمله كيقول لك قراها 2 مرات، ما كنحس براسي حتى كنلقى راسي قريتها 2 المرات. المهم كملنا ديك الصفحه. رضا بغى يقلب الصفحه الاخرى وانا نسد ليه الكتاب. قال لي علاش صاحبي حشومه عليك؟ قلت ليه بركه صافي، هادشي راه ماشي ديالنا واصلا راني تعطلت، نوض وصلني للدار. راه الوالد عيط لي 4 المرات وما سمعتوش، اليوم غنسمع نقير ديال بصح. قال لي ناري يا صاحبي تنسى شحال كتفقس. حط داك الكتاب وناض باش يوصلني. هبطنا ركبنا في الموطور وداني للدار، خليته وطلعت للدار كيف العاده. شبعت نقير من عند الوالد حيت تعطلت، بس ليه يديه ودرت معاه شويه الخاطر حتى سمح ليا. دخلت لبيتي. الحاجه اللي جاتني في شكل هي منين خرجت من دار رضا وانا كنحس بشي حاجه تابعاني، حتى باش كنا راكبين في الموطور شي واحد كان مورانا. ما عرفتش كيفاش نوصف لكم ولكن هكا كنت كنحس. بدلت حوايجي وزيت التليفون كنبقشش فيه، حتى كنحس بشي حاجه كتخربش في القنت ديال السرير. قفزت من بلاصتي حساب لي غير المش ديالي اللي مربيه. نزلت حنيت كنطلع تحت الفراش ما لقيت والو. تعجبت، ما فهمتش منين كيجي داك الصوت. خرجت لبرا كنقلب على المش ديالي. سولت الوالده قالت لي راه كان قبيله هنايا قبل ما نجي. ما فهمتش فين مشى، موالف منين كنجي كيشم ريحتي كيجي عندي كيجري. بقيت كنقلب حتى لقيتو، كان تحت الطبله ديال الصاله. منين قربت ليه تخلع مني وهرب، تخبى عند الوالد. هذا مالو؟ صافي خليته ورجعت لبيتي. بقيت جالس حتى وصل وقت العشاء. تعشينا ومشيت رجعت لبيتي باش نعس، حيت كنت كنحس بواحد العيا في شكل. انا كنت موالف قبل ما نعس كنضرب شي طرحه في واحد الجو اللي كنت مبلي بها، كنبقى نلعب شي 4 ساعات عاد كنعس. وباش نوصف لكم بيتي كانت عندي واحد المرايه طويله ومقابله مع الفراش ديالي، وانا حاني على التليفون حتى كنحس بالصوره ديالي على المرايه كتحرك. كنهز راسي فيها ما كيبان ليا والو، شي حاجه ماشي هي هذيك، غير كنعاود نهبط راسي كنحس تاني بوجهي كيتحرك في المرايه. الصراحه بدات كتدخل معايا الخلع. هادشي جاني في شكل نط لديك المرايه وغطيتها بواحد الفيستا ديالي. عاد رجعت للفراش حطيت التليفون وطفيت الضو ونعست. داني النعاس حيت كما قلت لكم كنت عيان ديال بصح، ولكن واخا ناعس كنحس بشي واحد حدايا في الفراش، شي حد كيتنفس ليا حتى وجهي. حليت عيني مخلوع وشعلت الضو، ما لقيت والو. بقيت كنقول مع راسي يخ باينه هادشي كامل بسبب داك الكتاب اللي قريت، غيكون غير دخل ليا الوسواس لدماغي. حتى وليت كنتخيل شي حوايج اللي ما كاينينش. قلت صافي غنعس واخا نحس باي حاجه ما غاديش نحل عيني. هزيت مخدة حطيتها فوق راسي ونعس. رغد لي فايق على صوت التليفون كيصوني، لقيتها 7:30 ديال الصباح. نط مشيت للحمام باش ندوش. ما حسيتش بشي حاجه ولكن كانوا كيوقعوا لي شي حوايج اللي ما فهمتهمش، بحال ما كنقادو ما بين السخون والبارد. كنبقى نغسل بيه حتى كيولي سخون بحال شاعله فيه العافيه، كنعاود نرجع نقادو ونفس المشكل. درت من ناقص كملت غير بالبارد. خرجت وانا كنسب وكنعاير في هاد النحس اللي ولا تابعني. لبست حوايجي، فطرت وخرجت كنتسنى رضا يجي لعندي.
باش نمشيو لافاك، حيت كان كيدوز عليا باش نمشيو مجموعين، حيت عارفني حاسق عليا الوقت وما عندي باش نبقى نخلص ترونسبور كل نهار. السيد وصل الوقت ديال الحصه وهو باقي ما جا. جبت تليفوني باش نصوني عليه، والو ما كيجاوبش. تعصبت، شنو غيكون زعما صبح ناعس ولا مالو؟ جبت شي صريف من جيبي كنحسب فيه. جا الطوبيس، طلعت فيه ومشيت لافاك. وصلت ودخلت كنقلب عليه، السيد بصح ما جاش. قلبت حتى في لونفي ما لقيتوش. المهم قلت مع راسي يمكن صبح ناعس ولا عيان ولا شي لعبه فحال هكا. صافي نكمل الحصه وغنمشي لعندو للدار. داكشي اللي درت، دازت ديك 3 د السوايع ومشيت خديت طاكسي لعندو. هبطت، خلصت مول الطاكسي وطلعت لعند خونا. كندق عليه والو، السيد ما كيحلش. بقيت شحال وانا كندق، عاد حل الباب. منين شفت وجهو تخلعت، عينيه كانوا حمرين بحال باكي ولا ما نعرف، وجهو كاع مقموش وحوايجو كلهم مقلوبين. قلت له يا صاحبي مالك، شنو واقع، علاش ما جيتيش، واش دابزتي مع شي حد ولا شنو؟ قال لي لا، غير اصبحت عيان وصافي. قلت ليه شنو، واش غتخليني في الباب؟ قال لي دخل دخل. حيد من الباب. دخلت للدار، كانت كلها مرونه، الزاج مهرس في الارض. اشنو واقع، واش هذا كان كيتحارب ولا مالو؟ قلت ليه قول لي يا صاحبي شنو كاين، واش البارح ملي مشيت من عندك جا عندك شي واحد ودابزتو؟ قال لي لا. قلت ليه اذا اشرح لي، مال هاد الدار كامله مرونه وجهك حالته حاله؟ قال لي جلس انا نعاود ليك. مشيت جلست وانا كلي متوتر ومعصب، كنتسناه يجي يفهمني شنو طاري. لقيت فوق الطبله الحشيش وشي قراعيد الشراب. الريحه ديال دوك الجوانات باقا عاطيه والدخان طالع منهم، غيكون يلاه تكيف هاد الصباح. رجع جا جلس حدايا. قال لي صاحبي مشيت فيها البارح، دوزت اكفس ليله في حياتي. قلت ليه اشنو طاري؟ قال لي داك الكتاب خرج عليا، راني شفتو صاحبي، جا ليا البارح في الليل وبغى يقتلني. قلت ليه اشكون هذا اللي جا لعندك؟ قال لي شي واحد ما عرفتو جن ولا شنا هو. غير قال ديك الكلمه وانا نتفرق عليه بالضحك، بقيت كنضحك حتى سالوا لي الدموع من عيني. قلت ليه والله صاحبي حتى هرب ليك وباغي طيرني معاك، واش اللي ضارب جوانات كاملين ما يوليش يشوف غير جنون؟ تراه بزاف. قال لي عادي، راني كنهضر معاك بصح، انت عارفني، واخا كنكمي حتى كنشبع ونشرب، واخا هكا كنبقى واعي ومتحكم في راسي. ثق بيا، راه جا ليا في الليل وقال لي غندمك حيت هزيتي داك الكتاب المولع، وبقى كيعذبني. شوف انت الحمي كيف ولا، ووجهي حتى هو، هادشي راه كامل هو اللي دارو ليا. قلت ليه وانا معصب، شوف رضا ما تحمقش دير امي في هاد الصباح، الا كنتي انت مبوق ولا محشش ما تردنيش في حالك. نوض مع هاد الحاله وقطع عليا هاد الزمر، راه غيخرج عليك. خليته وخرجت وزدحت الباب. تعصبت من الهضره اللي قال ليا، واخا حتى انا طراو ليا في ديك الليله شي حوايج في شكل، ولكن ما ثقتش، ولا يمكن ما بغيتش نتايق، حيت كنت خايف لا يكون هادشي بصح. رجعت للدار ودخلت، لقيت الوالد والوالده لابسين حوايجهم. قلت لهم فين غاديين؟ قالت لي الوالده واش نسيتي، راه بنت عمك عندها العرس اليوم، يلا وجد راسك باش تمشي معانا. قلت لها لا والو، غير سيروا بصحتكم، انا عيان شويه وبغيت نجلس نحفظ، راه عندي امتحانات. قال لي الوالد يلا راه نقدروا نباتوا ولا نجيو معطلين حتى الفجر، غتبقى بلا عشاء. قلت ليه معليش، باركوا ليهم وسلموا عليهم، والله ما راشقه ليا على شي عرس. قالت لي والده حشومه عليك ولدي، هادي زعما غير بنت عمك. بقيت كنتهرب حتى مشاو، بقيت انا مريح كنتفرج في التلفازه. شويه حتى تقطع الضوء وطفات التلفازه. مشيت حيدت ليها البريز وشعلت البوله، كنتسنى الضوء يرجع، حيت ديك الساعه كان باقي الحال، كان باقي النهار. مع مشيت حليت الباب حتى كنلقى المش خرج ليا في وجهي، حتى غوت. هاد المره ما هربش مني، كان واقف عادي وكيشوف فيا. المشكل هو الشوفات ديالو كانوا في شكل، عينيه مبدلين على اللي موالف. دخل البيت ومشى جلس فوق السرير وبقى كيشوف فيا. انا ما نكذبش عليكم، تخلعت بزاف وما نقدرش نبقى حداه. زدت تليفوني وخرجت من الدار، مشيت تغديت على برا وبقيت مسركل حتى وصلت وقيت العصر. عاد رجعت للدار، دخلت غير بشويه، مشيت لبيتي كنسمع شي صوت. حليت الباب لقيت التلفازه شاعله، ما فهمتش، ولكن انا ياك حيدت البريس قبل ما نخرج، راني متاكد باللي حيدته. دخلني الوسواس والشك، ولكن واخا هكا كنت كنحاول نتهرب من الافكار ديالي وداكشي اللي في بالي. كنقول غنكون غير نسيتو ولا شي لعبه. مشيت للكوزينه، خديت القص وكاع داكشي اللي غنحتاج ودخلت للبيت. سديت الباب باش ما يعاودش يدخل عندي المش. طفيت التلفازه وبقيت جالس شاد التليفون، كتبان ليا شي حاجه ولا شي خيال كيدوز من حدايا.
عييت من المية وندير راسي ما شفت والو، حتى طاحت المرايه اللي معلقه في الحيط. ما فهمتش كيفاش طاحت وهي معلقه بالكولا. 5 سنين هادي وهي تماك، علاش طاحت حتى لدابا بالضبط؟ بدا كيدخلني الشك وزاد ركبني الوسواس، وتاكدت باللي طحنا في شي مصيبه. خاصني نعيط الرضا، يعلم الله بحالته كيف غتكون. صونيت عليه ما كيجاوبنيش. قلت غنوض نمشي لعندو واخا كان المغرب، ولكن خاصني ضروري نمشي نشوفو. خافت غير لا تكون طرات ليه شي مصيبه. خرجت بلا عقل غير بصندالتي، والتليفون في ودني باقي كنصوني عليه. مع خرجت لبرا كانت الحومه خاويه. كنشوف في راس الزنقه كيبان ليا داك الراجل مول الجلابه الكحله واقف وكيشير ليا بيديه باش نمشي لعندو. انا غير شفتو جمد ليا الماء في ركابي، شديتها بجريه كنجري ونقول ما جريت. قلبي قرب يسكت بالخلعه. كندور مورايا لقيتو حتى هو تابعني كيجري، وانا كنغوت وكنقول ليه بعد مني. كيقول لي وقف وقف نهضر معاك. بقيت غادي حتى وصلت لدار الرضا، حليت باب العماره وزدحتو في وجه داك الراجل اللي كان تابعني. طلعت عنده كنجري وانا كنحس بشي واحد باقي تابعني في الدروج. طلعت كلهت بلا ما نشوف مورايا. وصلت لابارتمون دريطه كندق بجهدي كامل. واحد المراه جارتهم ما عرفتها منين خرجت ليا، كملت عليا داكشي اللي باقي. قالت لي ولدي هضر مع صاحبك، راه هادي يومين مخلينا بلا نعاس، كيبقى يغوت ويهرس في المواعن، راه غنعيط على البوليس. قلت ليها صافي غير سيري انا غندوي معاه. بقيت مدابز مع الباب والو ما بغاش يحل ليا. جبت التليفون كنصوني عليه، كنسمع التليفون كيصوني لداخل. دخلني الشك، شفت حتى عييت وانا نفرع الباب. دخلت كنقلب عليه، لقيت الدم في الارض وريحه الدار خانزه بالشراب والكارو. مشيت للصالون لقيتو ناعس. قربت ليه كنفيق فيه ناضل عندي، ولكن شوفاتو في شكل خلعني بزاف. بعدت عليه بقى كيشوف فيا وانا مخلوع. كنتسناه يتلاحى عليا شويه هو يبدا يبكي. قلت ليه صاحبي شنو واقع هنا؟ قال لي راه غيقتلوني، راه قفرتها. قلت ليه كيفاش؟ قال لي داك الكتاب اللي خديناه راه مولاه كيقلب عليه. قلت ليه راه كان تابعني دابا. عطيه ليا نهبطو ليه واخا غنتهناو من هاد المشكل. قال لي لا، بقى كيبكي. قال لي انا راه درت واحد لافوت كبير. قلت ليه اش من فوت؟ قال لي البارح باش وصلتك ورجعت للدار رجعت هزيت داك الكتاب وطبقت كاع داكشي اللي فيه. موراها وقع ليا داكشي. كل شويه كيجي باش يعذبني. قال لي غندمك حيت هزيتي شي حاجه ماشي ديالك، هو باغي يقتلني. قلت ليه ما تخافش غنهبط انا وياك دابا وغنعطيو لداك الراجل شكارتو غيتحل المشكل. مشيت كنقلب على ديك الشكاره، هزيتها وهزيت داك الكتاب حطيته وسطها. قلت ليه يلا نمشيو. هبطنا لتحت وحنا كنقفقفو بالخلعه. حليت باب العماره ما لقيتش داك الراجل، عييت ما نقلب عليه ونعيط ليه والو. تعصبت بزاف. قلت الرضا صافي انت غير طلع الفوق واطلق القرآن في الدار. انا غندي معايا هاد الشكاره ما ربما نتلاقاه ولا يرجع عندي للحومه. خليته ومشيت. زناقي كاملين خاويين، كنحس بالحس مورايا. ملي كندور ما كنلقى والو. عاد شويه منين وصلت لواحد الزنقه بان ليا داك الشارف مول جلابه كحله واقف. بقيت كنشير ليه بيدي وكنجري لعندو باش نوصل ليه وهو غادي. عيطت ليه مجاد مع ديك اللقطه باش دار لعندي دخلت فيه طوموبيل. تضرب معاه حتى طلع وتخبط مع الارض. مشيت كنجري. السيد مول الطوموبيل خرج لقيناه كله دمايات وعينيه تقالوا عليه حتى تغمضوا. الراجل بقى كله كيترعد وكيقول لي ما عرفتش كيفاش ضربته. بغيت نفراني ولكن الطوموبيل كسيرات. قلت لي دابا ماشي وقت الهضره هذا. جبت التليفون وعيطت للامبيلونس. هذا الراجل خاصنا ضروري نعتقو ما خاصوش يموت، حيت الا مات ما كاينش اللي غيفكنا من داك الكتاب. شي نص ساعه حتى جات الامبيلونس، هزاتو وتبعناه انا والسيد في طوموبيلتو. وصلنا للكلينيك. طلعوا السيد وحنا مشينا عند البوليس باش نعطيو اقوالنا. كنصوني الرضا والو عاوتاني ما كيجاوبنيش. بغيتو غير يجي يبقى واقف هنايا بين ما رجع. مشكله هادي، هادشي اللي بقى ناقصني. مشينا عطينا اقوالنا. السيد قالوا ليه بلي لافوت منك حيت كان الضوء الاحمر شاعل. بقى معاهم في الكوميساريه وانا خرجت بالزربه. شديت الطاكسي باش نمشي للكلينيك. دارنا ما عرفتهمش معاياش غيرجعوا، ولكن دابا شكون اللي تسوق ليهم؟ عندي مشكل قد السخط وخاصني نفكو. وصلت لقيت السيد باقي في البلوك. منين سولت الطبيب قال لي غيحتاج شويه الوقت عاد غيفاق. الوقت راه هو اللي ما عندناش،
كل دقيقة كدوز فيها خطر على حياتي وعلى حياة رضا. بقيت شحال وانا جالس وكنفكر اشنو غندير وشنو اللي خاص يدار بحال هاد الموقف. شفت حتى عييت، قلت الحل اللي عندي دابا هو نبقى انا ورضا مجموعين ونتسناو هاد السيد حتى يفيق. مشيت عند واحد الفرمليه ووصيتها وخليت ليها نمرتي باش الا فاق تصوني عليا. مشيت خديت طاكسي ورجعت لعند رضا، غنقول ليه باش يمشي يبات معايا هاد الايام في دارنا بين ما تقاد الامور، ما خاصوش يبقى بوحدو. وصلت لعندو، صونيت ليه جاوبني، قلت ليه نزل لعندي باش نمشيو للدار، ما تبقاش بوحدك. قال لي اشنو درتي، لقيت الراجل؟ قلت ليه غير نزل وغنعاود ليك. بقيت كنتسناه حتى هبط وتحركنا. في الطريق عاودت ليه على البلان اللي طرا لداك خونا، هو غير مصدوم. قال لي باينه غيقتلونا حتى حنا. قلت ليه ما تقولش هكا، السيد راه غيفيق وغنرجعوا ليه الكتاب وغيتحل كلشي. دابا غير خوي دماغك من هاد الحوايج الخايبين. قال لي يا صاحبي انا راه درت الطقوس وحضرته، راه عطيته فرصه باش يدخل لحياتي، ماشي فحالك انت قريتي غير ديك الصفحه. قلت ليه وعلاش حتى انا كنحس بشي واحد تابعني، وعاد زيد شحال من حاجه ولات كطر عليا. ما كانش علينا نقربوا لداك الكتاب نهائيا. بقينا داويين حتى وصلنا للدار. كانت ديك الساعه 2 ديال الليل. طلعت لقيت مالين الدار باقين ما جاو. دخلنا للبيت وزديت الباب، فرشت ليه حدايا ونعسنا. غير حطيت راسي على المخده مشيت حيت كنت عيان ديال بصح. حتى رضا قدر ينعس. مالين الدار سمعتهم اللي جاو مع ديك 6 ديال الصباح، ولكن ما جاوش لعندي لبيتي، مشاو نيشان ينعسو حيت جايين عيانين. المهم حتى كضربني الفيقه مع ديك 9. فقت لقيت رضا جالس وعاطيني بالظهر والمش في يديه كيلعب معاه. قلت ليه رضا فقتي؟ طار كيشوف فيا ودوك الشوفات خلعوني. بقى شحال هو ساهي وملامحو ما كيتحركوش، وانا نقول ليه رضا. عاد جاوبني قال لي نعم مالك. قلت ليه انت اللي مالك، علاش وليتي كتسهى بزاف؟ قال لي ما عرفتش. مشيت قربت حداه، المشي كان عادي بحال ما واقع والو. المهم قدرت نقنع والديا بلي غيبقى معايا رضا، والامور ديك الايام تقادات، ما بقيت كنشوف والو، كلشي رجع طبيعي. حتى رضا ما بقى كيطرى عليه والو. قلنا صافي يمكن المشكل ما بقاش، بقى غير داك خونا اللي ناعس في السبيطار خاصنا نرجعو ليه الكتاب. ولكن ديما الحاجه اللي ما كتوقعاش هي بالضبط اللي كطرا. واحد النهار رضا فاق قبل مني، قال لي غيمشي يجيب شي حاجه من دارو. قلت ليه خلي حتى نوض نبدل عليا ونفطرو ونمشي معاك. قال لي لا غير خليك ما غنتعطلش، غنجي وغنمشيو لافاك. قلت ليه واخا اللي بان ليك. مشى ويا ريت كون ما خليتوش يمشي. انا كان باقي فيا النعاس، داتني عيني كنحلم بداك مول الجلابه ورضا واقفين وكيدافعوا. كنت باغي نعاونو ولكن ما قديتش. بقاو كيدافعوا بيناتهم حتى طاح رضا في واحد الحفره وانا كنغوت وهي ضربني الفيقه. قلت مع راسي الحمد لله كانت غير حلمه. ولكن واخا هكاك بقيت مشوش. نط كنقلب في التليفون لقيت دازت ساعه ورضا مازال ما جا. نط باش نتحرك عنده للدار، كنسمع شي صوت لداخل ديالي كيشوش عليا. وصلت طلعت للفوق لقيت الباب محلول ورضا كيغوت. دخلت لعندو قلت ليه اشنو كاين؟ قال لي راه هو، واش ما كتشوفوش؟ راه باغي يقتلني. قلت ليه اشكون هذا اللي باغي يقتلك؟ راه ما كاين حتى شي واحد. قال لي لا صاحبي راه هو جاي. رضا دخل في واحد الحاله ماشي طبيعيه، بدا غير كيغوت وحاضي جنابو. انا كنت شاك بلي خدا تاني شي دروغ، هو اللي غيكون دار ليه ديك الحاله. ولكن لا، هو صاحبي وانا كنعرفو، واخا ياخد لي خدا ما كيديرش هكا. الملامح ديالو تبدلو وناض كيشير عليا بلي لقاها حداه. انا تخلعت ومشيت كنجري. بقى عندي حل واحد وهو نعيط للبوليس. عيطت ليهم وديك الساعه جاو. ملي طلعوا معايا تعجبوا لحالته، كان كيغوت بحال شي حمق. قالوا لي انت بقى برا. كنطلو باغي ندخل معاهم. الجيران كلهم تخلعوا وفي لحظه وبلا ما نحسو مشى حل الشرجم وتلاح. وانا كنغوت والبوليس شاديني. طلقت منهم وهبطت كنجري، كيبان ليا صاحبي الدم في راسو والكشكوشه خارجه ليه من فمو. بقيت معنقو وكنبكي. جاو البوليس حيدوني من عليه وقلبوه لقاوه مات. كيسولوني وانا غير مصدوم وكامل كنترعد. كنسمع واحد فيهم كيقول راه لقينا عنده الشراب والحشيش، هادشي هو سبابه باش نتاحر. هكذا فسروا الامر. انا بوحدي اللي كنت عارف شنو واقع، ولكن ما كنتش قاد ندوي. وليت خايف وكنقول نوبتي موراه. سمعت تليفوني كيصوني، اليدين باش نجاوب كانوا عامرين بالدم ديال صاحبي. مسحت يدي في حوايجي وجبدته،
لقيت نمرة ديال الفيكس، جاوبت لقيتهم في السبيطار اللي ناعس فيه داك خونا مول الكتاب. قالوا لي بلي راه فاق ولا بخير نقدر نمشي لعندو. جات لومبيلونس وداو ريضة. مشيت انا للدار وخديت ديك الشكارة اللي فيها داك الكتاب ديال النحس ومشيت قاصد السبيطار. وصلت دخلت نيشان لعندو لقيتو ناعس. بقيت كنغص فيه باش يفيق، حل عينيه كانوا كيخلعوا ما تقدرش تشوف فيه. قلت ليه هاكا الكتاب ديالك راه بسببه صاحبي مات. قال لي صاحبك هو اللي قتل راسو بيديه، حنا ما كنظلمو حتى شي واحد، انت براسك راك في خطر. واخا قريتي غير ديك الصفحه، راه دوك الرموز اللي شفتي بعينيك خلاهم يوليو تابعينك، حيت انت استدعيتيهم واخا غير بالغلط. وبقى كيضحك. كنت باغي نخنقو بيديا ولكن ما كانش عندي الجهد باش نديرها. قال لي شوف الا بغيتيهم يبعدوا عليك عندك حل واحد، تقطع الصبع ديال صاحبك وتجيبو ليا باش نقدمو ليهم كقربان، حيت اقتحمتو نتوما المملكه ديالهم. قلت ليه نموت وما نقاش شعره وحده من صاحبي، ياك هو مات اشنو بغيتي مازال من عنده؟ قال لي ما باغي والو، هما اللي باغيين. ناض تقاد في الجلسه وقال لي اسمع ولدي، هذا احسن حل، راه الا تبعوك ما غيتفارقوش معاك حتى يقتلوك كيف ما وقع لصاحبك. قلت ليه واخا، منين نقطعو فين غنلقاك؟ قال لي انا غنجي لعندك. خرجت من عنده وانا كنبكي ومخلوع. مشيت للسبيطار اللي داو ليه ريضه، لقيت والديه جاو كيبكيو وطايحين في الارض. مشيت لعندهم وجلست حداهم حتى انا كنبكي. كتقول لي امو غير قول لي ولدي علاش انتحر، اشنو كان ناقصو؟ قلت لها ما كاين والو خالتي، نتوما كنتو دايرين كتر من جهدكم وانا معاهم حتى جاو البوليس. عاودت عطيتهم الاقوال ديالي من جديد، واخا نقول لهم على الكتاب ما غيتيقوش بيا، حيت شي حاجه اللي ماشي ماديه وكيشوفوها بعينيهم ما غيتيقوهاش، ويقدروا كاع يعتبروني حمق ويصيفطوني حتى انا شي سبيطار الحماق. دابا اللي وقع وقع، رضا مات، خاصني انا نعتق راسي، ما خاصش نموتو بجوج. خليتهم ومشيت كنقلب على مستودع الاموات اللي لتحت. لقيت واحد الفرملي عاد خارج منه، خلى الباب محلول. دخلت كنسلت، كانت كل ثلاجة مكتوب عليها سمية الميت. ما قدرتش نحلها، ما قدرتش نقطع لصاحبي صبعه. خرجت وانا نقول اللي بغا يوقع يوقع، ما بقى كيهمني والو. مشيت رجعت لعند والدي الريضة، بقيت معاهم حتى خرجوا الجثة وداروا الجنازة. داك مول الجلابة جا لعندي حتى الجنازة، كيشوف فيا غير من بعيد وكيضحك. عرفتو كيقول لي راك قفرتيها حيت ما درتيش داكشي اللي طلبت منك. مشيت رجعت للدار ديك الليله كامله وانا كنحلم بشي حوايج خايبين، وحلمت حتى بريضه. فقت مخلوع وانا كلي عرقان. خديت التليفون ودخلت كنقلب في جوجل على هادشي اللي عندي. لقيت واحد الراقي معروف عنده صفحه في الفيسبوك، هزيت نمرتو عيطت ليه وعاودت ليه داكشي اللي طرا ليا. قال لي مزيانه ولدي، منين ما درتي والو؟ قلت ليه اش خاصني ندير دابا؟ قال لي ما غدير والو، انت اصلا ما مضطرش تسمع ليهم حيت انت ما استحضرتي حتى شي جن. الحاله ديالك ماشي فحال ديال صاحبك، هو راه دار الطقوس وحضرهم ولاو متمكنين منه وكيلعبوا به كيف ما بغاو. ولكن انت داكشي اللي كيطرا معاك كيطرا غير من البعيد، ما غيقدروش يقربوا لك ولا يأذيوك. كيوسوسوا لك باش تثق بلي حتى انت طحتي في يديهم وكيخليوك تدخل عندهم برجليك. احسن حاجه دير هي تحصل راسك وتبعد على داك الراجل. قلت لي ولكن فين ما كنمشي كنلقاه تابعني. قال لي معليش، هو ما غيقدر يدير لك والو، هو غير خدام عندهم، الا يأسوا منك غادي يخليوك وحتى هو غيضطر يخليك. قلت ليه واخا شكرا، داكشي اللي غندير. صافي قطعت معاه وبديت كنقرا القران وكنحسن في راسي. دازو الايام، الاعراض اللي كانوا عندي وداكشي اللي كان كيوقع ليا بقى غادي وكيقلال شويه بشويه حتى ما بقيت كنشوف والو. وحتى داك الراجل ما بقاش كيجي لعندي. كلام داك الراقي كان صحيح، نفعني بصح. كل ما قالش لي داكشي كنت غنطيح في شي مصيبه كبيره وغتسالي بيا بحال اللي وقع مع صاحبي. الحمد لله اللي خرجت منها سالم، وخا مشى ليا اعز صاحب عندي. رجعت لحياتي بزز مني حيت الحياه كتستمر. كملت قرايتي عادي، ولكن داكشي اللي طرا عمرني غنساه. وهذه هي قصتي. شكرا حيت سمعتوها. السلام عليكم.